هاي دائرة ساعة بغداد الرصافة سحبت اليوم ساعات التظاهر. هاي أول سيارة حركت، وهاي الشوادر مالتها فتحوها، وهاي جاي يفتشون بس هاي الخيمة ما أعرف شنو السبب. اليوم السبت 9، لا عبرت 12، 10 11، يوم الأحد 10 11. والله مو بيتنا، والله العظيم مو بيتنا. باكم دوام؟ اي باكم دوام، والله مو بيتنا. ما اعرف ليه رجال الامر السحبه ودار صحة بغداد.